السلام عليكم. نكملوا مع لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال الميكانيك دو بوا ماتيريال لا سيسيون نورمال 2020 2021 فاكولتي دي سيونس دو رابا. اكزرسيس نيميرو 2. عندنا ان روبير ار او اكس اي زد، لا باز ديالو هي اي جي كا، وعندنا واحد ديسك اوريزونتال de centre O et de rayon A. Le disque tourne autour d'un axe vertical. La vitesse angulaire ديالو باش كيدور هي W اللي هي W selon l'axe K، W constante. وعندنا واحد الروبير اللي هو relatif R1 عنده نفس O، عنده X1 Y1 ونفس زد ميم زد، و لا باز ديالو اي 1 جي 1 كا. دونك الروبير غولاتيف والروبير ابسولو عندهم نفس كا. عندنا واحد البارتيكول ام كي سو ديبلاس سون فروتمون، ركزوا مزيان، سون فروتمون le long de l'axe OY1. À l'instant t égale à 0, la particule M est abandonnée son vitesse initiale à la distance de A sur 4 du point O. وعندنا OM هي Y1 G1. لي كيسيون اللي عندنا مهم بزاف اننا نحطو المعطيات بحال هكا. ملي كتحط المعطيات بحال هكا مرتبين كتكون مرتاح، يعني كتخدم وانت كلشي قدام عينيك، عارف ان هذا الروبير ابسولو، هذا الروبير غولاتيف، وهنا عندك معلومات على البارتيكول ام. عندك انها سون فروتمون، انها سون فروتمون لو لون دو لاكس او Y1، وفي واحد اللحظة تي زيرو il quitte او، وعندها وكتاخد لا ديستونس ديال ا سور 4 يعني لو غايون سور 4. وعندنا او ام هي Y1 G1. لي كيسيون قالوا لنا في لا باز غولاتيف I 1 G1 K لقاو لا فيتيس غولاتيف. دونك ما كاين حتى مشكل، هادي او ام الي غولاتيف وغنقلبو على فيتيس غولاتيف. دونك كنديرو لا ديريفي ديال او ام على تي غتعطينا هي لا فيتيس غولاتيف. دونك هي هادي، دونك دي او ام سور دي تي، دونك هي لا ديريفي ديال Y1 fois G1 plus G1 fois la dérivée ديال G1 sur dt. عندنا I J K est une base, donc la dérivée ديال I sur dt égale à 0, la dérivée ديال G1 sur dt égale à 0, ou la dérivée ديال Z sur dt égale à 0. Donc هاد le terme هذا égal à 0. دونك شنو كيبقى عندنا؟ كتبقى عندنا هي y بوين تي جي 1. دونك هادي هي لا فيتيس غولاتيف. بنفس الطريقة كنلقاو لاكسيليراسيون غولاتيف. دونك كنديرو لا ديريفي ديال هادي فوا جي 1 بلس هادي فوا لا ديريفي ديال جي 1 اللي غتعطينا حتى هي 0. دونك كيبقى عندنا هاد لو تيرم هذا. دونك فوالا لاكسيليراسيون غولاتيف. السؤال اللي من بعدو قالوا لينا لا فيتيس دونترينمون اللي هي في او دو ام. باغ ديفينيسيون هادو خاص نحفظوهم. دونك في او دو ام نورمالمون كتكون هي او 1
puisque O مع O1 ديال الغولاتيف كونفوندو ملاصقين، دونك O اللي هي كتساوي 0 بلس W فيكتوريال OM. هنا في العلاقة العادية O1M، ولكن بويسكو O هي و O1 كونفوندو دونك OM. دونك W هي WK، OM هي Y1 G1. دونك هادو دي كونستونط غادي نخرجوهم، وغتبقى عندنا ك فيكتوريال جي 1. ك فيكتوريال جي 1 هي موان اي 1. نديرو تذكير، عندنا اي 1 جي 1 كتساوي ك، جي 1 ك كتساوي اي 1، ك فوا اي 1 كتساوي جي 1. بويسكو هنا قلبنا لي تيرم، دونك كتدخل لينا الموان. دونك فوالا خرجنا هادو. دونك فوالا هي موان دبليو Y1 اي 1. من بعد طلبوا منا لاكسيليراسيون دونترينمون بنفس الطريقة. العلاقة هي المشتقة الثانية ديال او سور دي تي او كاري بلس دي لو دبليو ديال ار سور دي تي فوا او ام بلس دبليو ديال ار R1 par rapport à R vectoriel W de R1 par rapport à R vectoriel OM. donc هادي كتساوي 0 puisque عندنا W شنو هي W K، والمشتقة ديال هادي هي المشتقة ديال هادي فوا ك بلس هادي فوا المشتقة ديال ك، بويسكو هادي لي كونستونط دونك المشتقة ديالها كتساوي 0، و بويسكو ك عندنا باز فيكس دونك المشتقة ديالها كتساوي 0. دونك هاد لو تيرم هذا كامل كيساوي 0. دونك غادي يبقى عندنا هاد لو تيرم هذا. دونك غنخرجو لي كونستونط، غنعوضو. هادي هي دبليو في كا، هادي هي دبليو في كا، وهادي هي إكغيك 1 جي. غادي نخرجو لي كونستونط على برا. دونك دبليو فوا دبليو هي دبليو او كاري، إكغيك 1 هي خرجناها، وغيبقاو المتجهات لداخل. ك فيكتوريال جي 1. نخرجو هادي ك فيكتوريال جي 1. دونك عندنا جي 1 فيكتوريال ك هي اي، دونك الا قلبناهم غتعطينا هي موان اي 1 هنا. دونك غتبقى عندنا ك فيكتوريال موان اي 1. دونك ك فيكتوريال موان اي 1، دونك سي موان ك فيكتوريال اي 1. و ك فيكتوريال اي 1 هي جي 1، دونك كتساوي موان جي 1 اللي هي هادي. من هنا جات الموان. فوالا هادي هي لاكسيليراسيون. من بعد طلبوا منا l'accélération de Coriolis. L'accélération de Coriolis, par définition, l'accélération de Coriolis c'est جوج
oméga فيكتوريال لا فيتيس رولاتيف. دونك هادي غنعوضوها بالقيمة ديالها وهادي غنعوضوها بالقيمة ديالها. دونك غنخرجو لي كونستونط. دونك عندنا جوج و اوميغا و إيكغيك بريم جي ان هما خرجناهم. غتبقى عندنا ك فيكتوريال جي ان و ك فيكتوريال جي ان هي موان اي ان. من هنا جات الموان. من بعد طلبوا منا لي فورس اكزيرسي سور ام في الريفيرونسيال ار ان. اول فورس عندنا هي ديال البوا بي اللي هي موان ام جي ك. الفخوتمون هو تي. عندنا فخوتمون سولون القاعده العامه، عندنا فخوتمون سولون اكس سولون ايكغيك و سولون زد. وفي لي دوني الاولين عطاونا قالوا لينا son frottement le long de l'axe OY1. Donc, selon Y, il n'y a pas de frottement. Donc, هادي كتساوي زيرو. و les forces اللي عندنا les forces d'inertie. عندنا الفورس d'inertie d'entraînement و الفورس d'inertie de Coriolis. العلاقة ديالهم هي هادي. علاقة لا فورس بالاكسيليراسيون. لا فورس سي موان ام فوا لاكسيليراسيون. إلا كانت عندنا هنايا اونترينمون هنا اونترينمون، إلا هنا عندنا كوريوليس هنا عندنا كوريوليس. وكنعوضو ديجا عندنا لاكسيليراسيون دونترينمون و لاكسيليراسيون دو كوريوليس غنزيدو عليها غير ام و الموان. دونك هنا تولي عندنا بلوس وهنا بلوس. طلبوا منا البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. هذا عندنا سي ان روبير نون غاليليان. دونك لا سوم ديال لي فورس اكستيريور بلس لي فورس دينيرسي دونترينمون بلس فورس دينيرسي دو كوريوليس كتساوي ام فوا l'accélération de m في الريفيرونس رولاتيف. دونك لي فورس اكستيريور اللي عندنا هما البوا او الفروتمون بلس هاد لي فورس هادو كتساوي هادي. دونك بي عندنا هي سولون ك و تي سولون اي او تي سولون اي و سولون ك. و عندنا دونترينمون و عندنا دو كوريوليس كيتساوي هاد لو تيرم هذا. دونك نشوفو اللي فيهم اي نعطيهم كيساويو اي، اللي كيساويو جي نعطيهم جي، اللي فيهم باردون اوتون بور موا اي ان اي ان جي ان جي ان ك ك. هي الخطوه اللي غنديرو من بعد ديال لا بروجيكسيون. انا درتهم هنا بالالوان باش يبانوا بان هادو كيساويو هادو وهادو كيساويو هادو. دونك هادي سولون ك، هادي على المحور ديال ك، هادي على المحور ديال ك، وهنا عندنا هادي على المحور ديال جي ان، هادي محور د ك وهادي محور ديال اي ان. دونك نقدروا نكتبوا 0 ك بلس 0 اي ان. دونك هادي زائد هادي كتساوي 0 سولون إيكغيك ان. عندنا هادي كتساوي هنايا عندنا إيكغيك ان في التيرم في الجهة الأخرى ها هي، وسولون ك عندنا هنا وعندنا في الجهة الأخرى عندنا 0. دونك هادي هي لا بروجيكسيون. طلبوا منا ليكواسيون أورير. ليكواسيون أورير عطاونا بأن المشتقة الثانية ديال جي بلس أوميغا أو كاري إيكغيك ان كتساوي 0. لا سوليوشن ديالها هي إيكغيك ان دو تي ا او أوميغا تي بلس بي اكسبونونسيال موان أوميغا
تي. ديجا عندنا في اللحظة تي إيكال زيرو، عندنا أ سور 4، دونك كنعوضو هنا بزيرو، أي حاجة فيها تي كنعوضوها بزيرو. دونك أو على بويسونس زيرو هي واحد، دونك هنا عندنا أ و بي ها هما. نديرلو المشتقة ديال هادي اللي هي المشتقة هادي اللي هي هادي، وبالنسبة لهذا إلي كونستونت، هادي سي كونستونت المشتقة ديالها هي زيرو، دونك هاد لو تيرم هذا كيساوي زيرو. هاد لو تيرم هذا نعملوه بأوميغا، غتبقى عندنا أ موان بي. ديجا عندنا أوميغا كتخالف زيرو، دونك أ موان بي هي اللي كتساوي زيرو. غتولي عندنا نظمة فيها لا لين الوحدة و جوج، دونك نظمة فيها ال واحد و ال جوج. ال واحد فيها أ بلس بي إيكال أ سور 4، و ال جوج أ موان بي إيكال زيرو. دونك فوالا ال 1 ال 2. إلا درنا ال 1 زائد ال 2 باش نحيدو بي غتعطينا هي 2 أ إيكال أ سور 4. دونك أ إيكال أ سور 4 ومنه بي إيكال، دونك أ إيكال أ سور 8، دونك بي إيكال أ سور 8 أوسي. غنعوضوهم هنا في إكغيك 1، غنعوضو أ بالقيمة اللي لقينا ونعوضو بي بالقيمة اللي لقينا. دونك هادي هي ليكواسيون. ميرسي.